أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعون ما قتلوا. ما قتلوا. فقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. قتلوا. ما قتلوا. ता नहीं है बेटा, ता बारीक है। कुतिलू। कुतिलू। الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعون ما قتلوا. وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. قل قتلوا. فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. قل فادرءوا عن أنفسكم الموت عن أنفسكم الموت. قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. قل فادرءوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. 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 بل أحياء عند ربهم يرزقون. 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 فرحين بما آتاهم الله من فضله فرحين بما آتاهم الله من فضله فرحين فرحين بما آتاهم الله من فضله. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. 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 दोबारा शुरू से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون. بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.